كنستمروا في تصحيح تمارين سلسلة دراسة الدالة اللوغاريتمية. الآن وصلنا إلى التمرين رقم 2. اللي بغى يرجع للتمرين الأول يحاول يرجع للقناة على اليوتيوب. دونك في التمرين رقم 2 المعطى هو أن اف دالة معرفة على المجال صفر زائد ما لا نهاية رد البال على صفر مغلق بما يلي: اف دي اكس تساوي 2 اكس عامل 1 ناقص ان اكس بحيث اكس أكبر قطعا من صفر، واف لصفر تساوي صفر. أول سؤال: لندرس اتصال اف على اليمين في اكس صفر تساوي صفر. باش ندرسو الاتصال خصنا ضروري نحسبو النهاية عندما اكس يؤول على اليمين في الصفر، يعني المطلوب هو على اليمين في الصفر. إذا لا ليميت ديال الدالة اف عندما اكس يؤول إلى صفر بلس يساوي لا ليميت عندما اكس يؤول إلى صفر بلس، ونعوضو اف بالتعبير ديالها. دونك اف لإكس هي 2 اكس عامل 1 ناقص ان اكس. ونحاول نحسب النهاية بطريقة مباشرة في الأول. دونك النهاية المرجعية ديال ال ان عندنا ان اكس النهاية ديالو بجوار صفر بلس هي موان انفيني، وبالتالي غادي نحاول ندير عاوتاني خطوة بخطوة. دونك النهاية ديال 2 اكس هي صفر ضرب بين قوسين كاين عندي 1 ناقص ان اكس سيؤول إلى قلنا بجوار صفر بلس ان سيؤول إلى موان انفيني. في الأخير غنلقى موان انفيني هي بلس انفيني، في الأخير لانفيني في الصفر غادي يعطينا شكل غير محدد، وبالتالي هنا خص ضروري نحيدو الشكل غير محدد بإحدى التقنيات الممكنة. إذا التقنية اللي غادي نديرو في الحالة هذه هي أننا ننشرو هذا التعبير هذا. دونك لا ليميت إكس تؤول إلى صفر بلس 2 إكس في واحد هي 2 إكس ناقص 2 إكس ان إكس. مزيان، تساوي هذه دابا راه نهاية مرجعية، لأن النهاية ديال ان بجوار صفر بلس كاينين جوج، راه كنا هادشي ذكرنا به في الفيديو السابق. ياك النهاية ديال إكس إكس بجوار صفر بلس هي نهاية اعتيادية كتعطينا مباشرة صفر. مزيان، والنهاية ديال 2 إكس غتعطينا حتى هي صفر، وصفر ناقص صفر يعطينا في الأخير مباشرة غادي يعطينا صفر. كنمسح هادشي كامل ندير مباشرة تساوي صفر. التعليل هنا لأن استعملنا النهاية ديال إكس إكس النهاية المرجعية اللوغاريتمية بالنسبة إكس يؤول إلى صفر بلس كتعطينا صفر. مزيان، هاد النهاية دابا اللي حسبنا اش كنديرو لها؟ قلنا إلا حسبنا النهاية بجوار صفر على اليمين غادي نقارنوها مع الصورة، يعني مع اف لصفر. اف لصفر في التمرين هي صفر. مزيان، إذا لا ليميت ديال الدالة اف عندما اكس يؤول إلى صفر بلس لقيناه كيساوي صفر، يعني كيساوي نيت اف لصفر. مزيان، دونك هاد التساوي اللي لقيت هنا غادي نستنتج منه اف متصلة على اليمين في اكس صفر تساوي صفر. نمروا إلى تتمة السؤال. لندرس قابلية اشتقاق اف على اليمين في اكس صفر تساوي صفر مع التأويل الهندسي. دونك لهاد الغرض ضروري خصنا نحسبو النهاية ديال عندما اكس يؤول إلى، حنا بغينا ندرسو قابلية الاشتقاق على اليمين في نقطة. دونك إلا كان على اليمين ديك النقطة اللي هي صفر، دونك غنديرو اكس يؤول إلى صفر بلس ديال معدل التغير ديال اف بين اكس والصفر، لأن اكس صفر هنا هي زيرو، بمعنى ندير هنا اف لي اكس ناقص اف لي صفر على اكس ناقص صفر. وقال لي مثلا ندرس قابلية اشتقاق اف على اليمين في اكس صفر تساوي واحد. اشنو غنبدل هنا؟ غنخلي نفس سميتو، غادي نجي لهنا هاد البلاصة زيرو غادي ندير فيها واحد على اليمين، وهنا غادي ندير واحد، وهنا غادي ندير واحد. مزيان، كون قال لي على اليسار في واحد غنخلي نفس التعبير، غير هنا بلاصة ما نقول واحد بلس غادي نقول واحد مو، يعني على اليسار في واحد. دونك في التمرين حنا بغينا على اليمين في الصفر، دونك غادي ندير هنا زيرو بلس، وهنا اف لي صفر، وهنا اكس ناقص صفر. دونك ضروري خصنا نحسبو هاد النهاية كما قلنا، وعندنا جوج ديال الحالات: إما غنلقى نهاية منتهية ولا نهاية غير منتهية. لقينا نهاية غير منتهية غنقولو أن اف غير قابلة للاشتقاق، دونك ضروري نحسبو النهاية. دونك لا ليميت اكس تؤول إلى
صفر بلس اف لي اكس التعبير ديالها هو 2 اكس عامل واحد ناقص الين اكس ناقص اف لي صفر في التعريف ديال الدلاله هي صفر، وبالتالي بلا ما نكتبها دونك ناقص صفر الكل على اكس ناقص صفر يعني اكس مباشره. دونك من بعد الاختزال باكس غنتحصل على لا ليميت عندما اكس يؤول الى صفر بلس ديال 2 اكس الى اختزلناها تبقى 2 عامل واحد ناقص الين اكس. مزيان دونك انا غنحسب النهايه. دونك النهايه ديال ان بجوار صفر بلس ان اكس بجوار صفر بلس هي النهايه الاعتياديه. دونك غتعطينا هادي النهايه ديالها هي موان انفيني. دونك النهايه ديال ان اكس هي موان انفيني. دونك غيولي عندي موان انفيني هي بلس لانفيني، زدنا ليه واحد العدد يبقى دائما بلس انفيني، بمعنى مباشره هاد النهايه تعطينا بلس لانفيني. ونكتبو التعليل ديال هاد النهايه اللي هضرنا عليها هنا. دونك هادشي كنديروه في الوسخ، كنجيو للتعليل كنكتب ليه لان لا ليميت الين اكس عندما اكس يؤول الى صفر بلس كتعطينا موان لانفيني. اذا حسبنا النهايه لقينا غير منتهيه، يعني لقينا ما لا نهايه. دونك شنو هو الاستنتاج اللي غادي نديرو في الحاله هذه؟ اذا اف غير قابله للاشتقاق على اليمين في اكس صفر تساوي صفر. الان غنمروا الى التأويل الهندسي. دونك التأويل الهندسي شنو يكون عندنا؟ دونك التأويل الهندسي. دونك في التمرين الاول كنا هضرنا على التأويل الهندسي، قلت لكم دائما الا كانت اف غير قابله للاشتقاق سواء على اليمين او على اليسار ديال واحد النقطه، اذا كنترجموا هذا الشيء هندسيا بكون ان السي اف يقبل نصف مماس. كيكون في الحاله هذه غيكون ضروري عمودي، غادي يكون نصف مماس عمودي. علاش؟ لان اف غير قابله للاشتقاق. دونك غنكتبوا التأويل الهندسي. دونك السي اف يقبل قلنا نصف مماس عمودي. ردوا بالها فوق ياك. علاش هو نصف مماس عمودي؟ لان الداله غير قابله للاشتقاق على اليمين في واحد النقطه. وكون كانت اف غير قابله للاشتقاق على اليسار غنقول نفس القضيه، سي دو اف يقبل نصف مماس عمودي ياك. شنو كيتغير عندي انا هنا؟ داك نصف مماس عمودي فاش من النقطه، يعني اشنو هو الافصول ديال هذيك النقطه؟ الافصول ديالها هو اللي كيكون عندي هنا، هو داك العمود. دونك يقبل نصف مماس عمودي عند النقطه. كنقول هاد الافصول مباشره اكس صفر تساوي صفر، ولا نحددوا الاحداثيات ديال النقطه مباشره. من الاحسن نعطيو الاحداثيات. دونك هاد النقطه يكون الافصول ديالها هو شحال؟ هو زيرو، والارتوب ديالها يكون هو الصوره ديال الصفر بالداله اف، بمعنى اف لي صفر. اف لي صفر كنعرفوا القيمه ديالو هي صفر، وبالتالي هنا نديرو مباشره صفر. دونك النقطه صفر صفر هي اصل المعلم اللي هي او. اذا السي اف يقبل نصف مماس عمودي عند النقطه او ذات الاحداثيات صفر صفر موجه نحو، بقى لي انا نكتب واش نحو الاعلى ولا نحو الاسفل. عاوتاني اللي بغى يفهم مزيان يحاول يرجع للفيديو السابق غيلقى فيه هاد المسائل كامله اللي هضرت عليها. دونك هنا باش نعرف واش موجه نحو الاعلى ولا الاسفل كنرجعوا للنهايه اللي حسبنا. هنا حسبنا النهايه على اليمين، هي كتقنيه باش نعقلوا عليها. دونك حسبنا النهايه على اليمين ديال الصفر، قلنا الا كان على اليمين ديال الصفر او على يمين اي نقطه ماشي بالضروره الصفر، على يمين اي نقطه هنا سواء كان داك العدد هنا سالب ولا موجب، اون فوا كيكون على اليمين كنجي مثلا للوسط كنكتب بلس ياك. كنجي نشوف النهايه اللي لقيت، بما انه هو نصف مماس عمودي راه بمعنى هنا ضروري غتلقى ما لا نهايه، يعني اصلا هي غير قابله للاشتقاق. هاد ما لا نهايه اذا كان زائد هنا غادي ندير هنا زائد، وكون عندي ناقص غنكتب هنا ناقص صافي. دونك زائد ما لا نهايه لان عندي على اليمين، زائد ما لا نهايه دونك غنكتب هنا زائد. كنقول موجب في موجب غادي يعطينا موجب مزيان، او الا عنده نفس الاشاره كنقولوا ان هذاك نصف مماس عمودي غيكون موجه نحو الاعلى. لقيت هادو مختلفين غنقول انه موجه نحو الاسفل.
نروح إلى السؤال الثاني. أدرس الفرع اللانهائي للسي اف بجوار بلس انفيني. إذا ضروري خصنا نشوفو النهاية ديال اف عندما اكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية، نشوفو القيمة ديالها اش غتعطينا. دونك هذه هي الخطوة الأولى. دونك لدينا نحسبو النهاية. لدينا لا ليميت اكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية اف لي اكس تساوي. ديما إلا قال لي هذا السؤال هذا أدرس الفرع اللانهائي بجوار زائد ما لا نهاية ولا ناقص ما لا نهاية، أول حاجة خصنا نعرف النهاية ديال اف اش كتساوي بهذا، ياك؟ يلا نحسبو النهاية. دونك لا ليميت اكس تؤول إلى بلس لانفيني، نعوضو اف لي اكس بالتعبير ديالها اللي هي 2 اكس عامل الواحد ناقص ان اكس، ونحسب النهاية على خاطري بشوية. هنا العمليات هنا راه باينين، عندي هنا الجداء والثاني نحسب هادي بوحدها ونحسب هادي بوحدها. هاد الخدمة نحاول نديرها في الوسط بلا ما نتسرع، ياك؟ دونك 2 اكس النهاية ديالها هي بلس لانفيني. دونك هنا كاين الجداء، هنا واحد ثابتة ناقص ان اكس ستؤول إلى عندما اكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية لان دو اكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. يعني ببساطة مفيهمش إشكال هنا. دونك ناقص زائد ما لا نهاية تعطينا ناقص ما لا نهاية، وبالتالي بحال كنقولو زائد ما لا نهاية، دونك كنديرو الجداء ديال زائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. دونك كعملية على النهايات حنا كنعرفو أن زائد ما لا نهاية في ناقص ما لا نهاية غادي يعطينا ناقص ما لا نهاية. وهادشي كما قلنا في الوسط دائما كنمسح ونجي مباشرة، بما أن معنديش الشكل غير محدد هنا غنقول ليه مباشرة ناقص ما لا نهاية ونعطي التعليل، لأن النهاية الأولى اللي استعملت إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية ديال 2 إكس غتعطينا زائد ما لا نهاية. النهاية المرجعية الثانية اللي استعملت هي ديال ان دو إكس بجوار زائد ما لا تساوي زائد ما لا نهاية. فقط هادشي اللي غادي ندير في التعليل. هنا نزيد خطوة أخرى، نهاية جديدة، وكنحسب لا ليميت إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية اف لي إكس على إكس تساوي لا ليميت إكس تؤول إلى زائد ما لا نهاية، نعوضو اف لي إكس دونك هي 2 إكس ان عفوا هنا عامل الواحد ناقص ان إكس الكل على إكس. غادي نختزل إكس مع إكس، غيبقى لي في الأخير لا ليميت إكس يؤول إلى بلس انفيني 2 عامل واحد ناقص ان إكس. هذه نهاية بسيطة. دونك 2 هي ثابتة موجب عدد موجب، لأن إكس النهاية ديالو بجوار بلس انفيني هي بلس انفيني، فهاد المو غادي يعطينا موان انفيني، زدنا ليه واحد يبقى دائما موان انفيني، في 2 اللي هي موجب عدد موجب يبقى دائما موان انفيني، وبالتالي النهاية تعطينا موان انفيني. إذا السي اف يقبل فرع شبه جميل. علاش بقينا فرع شبه جميل؟ لأن كما قلنا سيرو مع الخطوط على فوقكم، ياك؟ لأن في الإكس على إكس بجوار ما لا نهاية لقينا هي ما لا نهاية. يقبل فرع شبه جميل. إن فوا كنقول فرع شبه جميل خصني نحدد الاتجاه ديالو. فرع شبه جميل اتجاهه محور الآلتين في الحالة هذه، اتجاهه هو محور الآلتين بجوار، باش كنعرف الجوار يعني إلى ماذا يؤول إكس؟ اش من ما لا نهاية بالضبط اش كيؤول هنا إكس؟ زائد ما لا نهاية، وبالتالي هنا نكتب بجوار زائد ما لا. إلى السؤال 3 بين أن يكون إكس أكبر قطعا من الصفر اف بريم دو إكس تساوي ناقص 2 لن إكس. إذا هنا مجال قابل للاشتقاق هو المجال صفر مفتوح زائد ما لا نهاية، لأن يكون إكس أكبر قطعا من الصفر اف بريم دو إكس تساوي، وكنحسبو الدالة المشتقة ل 2 إكس عامل واحد ناقص لن إكس. دونك باش نديرو التذكير هنا مشتقات جداء دالتين. دونك كاين عندي مثلا يو في غادي نديرو البريم، دونك هي يو بريم في زائد يو في بريم. هذا التذكير ديال مشتقات جداء دالتين. دونك هنا يو بحال قلنا غادي نعتبروها هي 2 إكس، و في غادي نعتبروها هاد واحد ناقص لن إكس تساوي، دونك المشتقة ديال 2 إكس عامل الواحد ناقص لن إكس. دونك هنا درت يو بريم في في، دونك درت البريم ديال الأولى عامل هاد الثانية. دابا غادي ندير زائد، غنخلي يو كما هي 2 إكس عامل
المشتقة ديال الدالة في، بمعنى المشتقة ديال واحد ناقص إلين إكس. بقى لي دابا نكمل حساب مشتقات الدالة الاعتيادية. دونك عندنا المشتقة ديال 2 إكس هي 2 عامل واحد ناقص إلين إكس زائد 2 إكس. المشتقة ديال واحد هي صفر بلا ما نكتبها، يعني ضرب صفر ناقص المشتقة ديال إلين إكس هي واحد على إكس. دونك نحاول نشر هاد التعبير كامل. 2 في واحد هي 2، 2 في ناقص إلين إكس هي ناقص 2 إلين إكس زائد 2 إكس في صفر هي صفر، 2 إكس في ناقصات هنا ناقص 2 إكس، غادي نكتبها بشوية، 2 إكس ناقص 2 إكس في واحد على إكس، هاي في واحد على إكس. غنختزل الإكس مع إكس ويبقى لي عندي شحال؟ غيبقى لي هنا 2. نقدر نحيد هاد 2 مباشرة، نعاودها بشوية، الزر غير بحال ما كاين، ناقص ها هو 2 إكس في واحد على إكس، غنختزل إكس مع إكس غيبقى 2. ها هو مزيان، 2 ناقص 2 هي الصفر. وبالتالي غنكون تحصلت على التعبير اللي بغا اللي هو ناقص 2 إلين إكس. نمروا الآن إلى التتمة ديال السؤال. قال لك ثم اعطي جدول تغيرات اف. الآن نحاول نعطيو جدول تغيرات اف. دونك غنشوفو دابا اف بريم. دونك اف بريم دو اكس لقينا كتساوي ناقص 2 إلين إكس. بما أن ناقص 2 هو سالب، ناقص 2 عنده إشارة سالبة، إذا غنقول أن إشارة اف بريم ماشي هي نفسها إشارة إلين، لا، وإنما غادي نقول العكس، لأن هاد ناقص 2 كتقلبها. إذا كان إلين موجب راه ناقص 2 إلين إكس غيكون سالب، والعكس تا هو. إذا اشنو غندير هنا؟ غنقول إذا إشارة اف بريم دو إكس هي عكس إشارة إلين إكس. مزيان. اش بقى لي دابا هنا؟ نحاول ندير الإشارة ديال هاد إلين إكس، نحاول ندير الإشارة ديالو، ومن بعد ندير العكس ديال ديك الإشارة باش نتحصل على الإشارة ديال اف بريم دو إكس. ومن ندير الإشارة ديال إلين إكس، كما كنعرفو الإشارة ديال إلين إكس ياك. دونك الإلين دو إكس هو معرف على المجال صفر مفتوح زائد ما لا نهاية، كينعدم في واحد، والإشارة على المجال واحد زائد ما لا نهاية موجبة، والإشارة على المجال صفر واحد سالبة. دونك هاهي الإشارة ديال إلين، وبالتالي الإشارة ديال إف بريم قلنا هي العكس ديال إلين. دونك غندير هنا إف بريم دو إكس، وتا إف بريم هي قابلة للاشتقاق على مجال مفتوح صفر زائد ما لا نهاية. إف بريم غتنعدم كذلك في واحد، يعني الإشارة غتقلب. دونك غنولي هنا بلوس وهنا موان. دونك نقدرو دابا نعطيو جدول التغيرات، نقدرو نزيدو هنا اف لي اكس، ونقدرو نديروها بوحدها. ندير هنا اف دو اكس، دابا الاف دو اكس ما تزيدش تهبط هادي هكاك، لأن اف هي معرفة على صفر مغلق. هاهي صفر مغلق، اف لي صفر هي صفر، نعطي عندي في المعطيات. دونك انا اف لي صفر هي صفر. إذا الدالة هنا بما أن اف بريم موجبة على مجال صفر واحد، الدالة غتكون تزايدية، وعلى المجال واحد زايد ما لا نهاية الدالة مشتقة سالبة، بمعنى الدالة تكون تناقصية. هنا نحسبو الصورة ديال واحد بالدالة اف، نجيو نحسبو هنا. دونك اف لواحد تساوي، دونك جوج في واحد هي جوج عالب واحد ناقص إلين واحد، واحد ناقص إلين واحد، إلين واحد هي صفر، وبالتالي يبقى لي هنا جوج في واحد اللي هي جوج. دونك هنا الصورة ديال واحد هي 2، الصورة ديال الصفر كنعرفوها هي صفر. هنا دابا غادي نحط النهاية بجوار بلوس انفيني، النهاية ديال اف بجوار بلوس انفيني. لقينا فيها في الأول لقينا فيها موان انفيني، جاوبنا عليها فاش كنا كنديرو دراسة الفرع. السؤال 4، حل في المجال المفتوح صفر زائد ما لا نهاية المعادلة اف اكس تساوي صفر. دونك أول حاجة غادي نعتبر اكس، دونك ليكون اكس من المجال اللي عطا لي اللي هو الصفر مفتوح زائد ما لا نهاية. هذه هنا. إذا
اذا باغي نحل انا هذه المعادله اللي هي اف اكس تساوي صفر. دونك اف اكس تساوي صفر غتكافئ ليا. دونك ديما نحلو المعادله في الحالات هادو ديما كنمشيو بالتكافؤات متتاليه. اف اكس هنا تعطينا التعبير ديالها هو هذا، ان اكس هنا اكبر قطعه من الصفر. دونك غندير هنا 2 اكس عامل واحد ناقص ان دو اكس يساوي صفر تكافئ. حنا كنا اعتبرنا ان اكس من هذا المجال، بمعنى هنا راه اكس دائما يخالف الصفر. يعني دابا كتعني ان اكس دائما هو يخالف الصفر، وبالتالي هذا الجزء المنعدم كيكافئ لي ان 2 اكس تساوي صفر او 1 ناقص ان اكس تساوي صفر. هذه قاعده الجزء المنعدم. وكنقول اما هذا العامل هو اللي كيعطينا صفر ولا هذا هو اللي كيعطينا صفر، او واحد فيهم على الاقل كيعطينا زيرو. 2 اكس دائما كما قلنا اكس هو دائما يخالف الصفر، وبالتالي هذه المعادله ما عندها حتى شي حل. 2 اكس تساوي زيرو ما عندها حتى شي حل. دونك تكافئ. دونك بقى لي هذا الحل هذا ديال هذه اللي بقى، يعني واحد ناقص ان اكس تساوي الصفر تكافئ ان. دونك انا ندي ناقص ان اكس لذاك الطرف، غيولي عندي واحد يساوي ان اكس. دونك واحد يساوي، دونك هذا الا دينا الطرف الاخر غيولي ان اكس صافي. والتساوي راه بحال قلنا ا تساوي بي، بحال قلنا بي تساوي ا، باش تجيكم ساهله وصافي. بلاص ما نكتب دابا واحد تساوي ان اكس، بلاص ما نكتب واحد تساوي ان اكس نقدر ندير غير ان اكس تساوي واحد بكل بساطه تكافئ. دونك هاد المعادله راه بسيطه. الان دو اكس كيساوي واحد الا كان اكس، هاد المعادله عندها حل وحيد هو الا كان اكس يساوي او، العدد النيبيري او كاين في الدرس ياك، اكس يساوي او. وفعلا او راه ينتمي الى المجال صفر زائد ما لا نهايه. اذا المعادله اف دي اكس تساوي زيرو على المجال صفر زائد ما لا نهايه هو اكس يساوي او. اللي باقي كيتلف هادو عافاكم ياك. الالين كاين جوج ديال المعادلات مهمين في الدرس ياك، الالين ديال اكس كتساوي زيرو والالين ديال اكس كتساوي واحد، وبصفه عامه الين ديال اكس كتساوي ا. اذا هاد المعادله الاولى الحل ديالها هو اكس يساوي واحد. هاد المعادله هادي الحل ديالها هو اكس يساوي او. الين دو اكس يساوي ا الحل ديالها هو اكس يساوي او اس ا. الى السؤال 5 انشئ سي اف. دونك اول معطى عندي خصنا ندير البال هو مجموع التعريف. دي اف هي صفر مغلق زائد ما لا نهايه، بمعنى الداله تكون مرسومه عندي من زيرو اليمين دال زائد ما لا نهايه. غتبدا عندي من النقطه التي افصلها زيرو. شكون هي النقطه التي افصلها زيرو؟ هي او، لان افصل زيرو غيكون الارتب ديالها هو زيرو متر، وزيرو زيرو هما الاحداثيات ديال النقطه او. الداله تبدا عندي من او. مزيان. الخطوه الماضيه هي انني كنعاود نقرا التمرين، يعني كنمشي سؤال بسؤال. كل ما لقيت شي سؤال عنده شي نتيجه اللي هي هندسيه كناخذها بعين الاعتبار. دونك السؤال الاول كان هو ادرس اتصال اف على اليمين في الصفر. لقينا فيه هنا ان اف متصله على اليمين في الصفر، وبالتالي فاش غنجي نرسم، فاش غادي تبدا الداله من النقطه او خص يكون الاتصال على اليمين، بمعنى اين فوا نبدا من او ما خصنيش نهز يديا نرسم على اليمين بحال هكا، ما نهزش يديا والمعنى ديالها سواء هكا ولا هكا ولا ما كيهمنيش. المهم اين فوا تبدا ترسم كاين الاتصال على اليمين في النقطه او. ثاني حاجه لقينا ان قال لك ادرس قابليه الاشتقاق، ولقينا ان اف غير قابل للاشتقاق على اليمين. خرجنا من هذا التأويل الهندسي ها هو. لقينا ان السي اف يقبل نصف ماس عمودي، نسينا ديك الساعه كتبناها على اليمين ياك، نصف ماس عمودي على اليمين في النقطه او. دونك غادي نجي لديك النقطه او ها هي، خصني نرسم واحد نصف ماس عمودي ها هو موجه نحو الاعلى، هو اللي بالاسود انا شتيه. دونك من النقطه او، هاي النقطه او غيكون عندي نصف ماس عمودي موجه نحو الاعلى، وكون كان موجه نحو الاسفل غادي نديرو لتحت
صافي هادشي اللي كندير في الحاله. وبالتالي الداله بحال كنعرف كيفاش غتبدا الداله، تبدا من او وكتطلع بحال هكا. صافي مزيان. تتمه وصل السؤال الاخر، قال لك ادرس الفرع اللانهائي. لقينا النتيجه ديال داك الفرع اللانهائي هو هذا، سي اف يقبل فرع شال جيمي في اتجاه محور الآلاتي بجوار زائد ما لا نهايه. فرع شال جيمي الاتجاه ديالو هو محور الآلاتي. بمعنى فاش غنجي للجوار ديال زائد ما لا نهايه، خصني نلاحظ ان المنحنى ديال الداله كيبعد شويه بشويه على داك المحور ديال الآلاتي. نفس الشيء بالنسبه يعني سواء يقدر يكون بحال هكا ويقدر يكون كذلك بحال هكا. وعندي جوج حالات ممكنه ديال الفروع الشال الجيميه بجوار زائد ما لا نهايه اللي عندها الاتجاه هو محور الآلاتي. دونك باش نعرف هذا ولا هذا غادي نعرف عن طريق جدول التغيرات. غادي نجي للجوار ديال زائد ما لا نهايه غنلقى ان الداله تناقصيه. بالتالي الا درت هذا الفرع الاولاني الداله كتكون تزايديه، ولا درت الثاني الداله كتكون تناقصيه، وحسب جدول التغيرات خص تكون الداله تناقصيه بجوار زائد ما لا نهايه. بمعنى هذا ما غاديش يكون عندي في الرسم ديال الداله هذا ولا يكون عندي مزيان. دونك عافاكم بشويه لكم هنا انا راه كيبعد على هذا المحور ديال الآلاتي. دابا انايا كنقولوا كيفاش غيكون من الرسم من بعد في الاخير غيكون باين، غيكون داكشي واضح. بحال هكا مزيان. كنعرفوا باش يبدا، كنعرفوا التصرف ديال الداله بجوار زائد ما لا نهايه. من بعد كنكملوا الاسئله اللي باقيين عندنا. جا واحد السؤال من بعد قال لك احسب اف بريم ثم اعطي جدول التغيرات. غنقص هذه تنرجع ليها نجي دابا لهنا. عطينا جدول التغيرات، ها هو جدول التغيرات. اشنو كنلاحظ في جدول التغيرات؟ الداله خصها تكون تزايديه ثم تناقصيه. دونك هي كتبدا من هنا مزيان، غتكون تزايديه وغتوصل لواحد النقطه معينه وتبدا تكون على تناقصيه. شتي دابا هنا كيبان داكشي شويه منطقي. باش كتكون تناقصيه الطريقه باش تبقى تكون تناقصيه كتعطينا فرع شال جيمي باتجاه محور الآلاتي. اذا كملاحظه عافاكم اف بريم كتنعدم وكتغير اشاره، اف بريم كتنعدم وكتغير اشاره، بالتالي كاين مطراف ياك. و اف بريم اين فوا كتنعدم راه كيكون عندي كيكون عندي مماس افقي. اف بريم كتنعدم في واحد يعني كاين عندي مماس افقي. فاش من النقطه التي افصلها واحد والارتب ديالها هو 2. دونك غنجي النقطه اللي عندها 1 2 هي هذه تقريبا داكشي، وكيكون عندي هنا مماس افقي. دونك غندير بالاسود كذلك. هاد النقطه هذه يكون فيها مماس افقي. باش عرفت نعاودها بشويه باش عرفت ان عندي مماس افقي، لان اف بريم كنشوف دائما انت كتساوي 0 ولا كان اكس كيساوي 1 صافي. ثانيا اوتوماتيكمون ان السي اف غيكون عندها مماس افقي في النقطه التي افصلها هذا واحد، وكتحسب الارتب ديالها. الارتب ديالها باين عندي هنا في جدول التغيرات هو 2، بمعنى واحد 2. كنجي لواحد 2 كنرسمها هي ديك النقطه وكندير في البلاصه كندير داك مماس افقي مزيان. وفي نفس الوقت كاين عندي هنا مطراف. كيفاش مطراف؟ بمعنى الداله كطلع حتى لهنا عندي قيمه قصوى كطلع حتى لهاد النقطه وكتهبط مزيان. دابا كيبان داكشي لوجيك. دونك الداله كطلع بحال هكا وكتهبط مزيان. دابا خصنا هاد النقطه الاخير اللي بقى لي هنا، النقطه ديال ان اف ديال او كيساوي 0. دونك غنجي نكتبو هنا بشويه اف ديال او كتساوي 0. هذا كان السؤال ما قبل الاخير. قال لك حل المعادله اف اكس تساوي 0 على المجال 0 زائد ما لا نهايه. لقينا ان هذه المعادله عندها حل واحد اللي هو دونك هذه شنو غنخرج من هذا المعطى هذا باش ينفعني في التمثيل. دونك اف ديال او تساوي 0 يعني ان سي اف والمحور ديال الافاصيل اللي هو او اكس يتقاطعان في النقطه، نسمي ديك النقطه مثلا ا اللي يكون الافصول ديالها شكون هو هذا او 0. نعاودها بشويه. دائما الا لقينا اف ديال شي عدد كيعطينا 0 مبينين ماذا يعني ان المنحنى ديال الداله غادي يقطع عليه محور الافاصيل
في واحد النقطه وفصولوها هاد العدد اللي عندك هنا، والارتوب ديالها يكون هو زيرو، بمعنى كاينه في هاد النقطه في هاد المحور ديال الافاصيل. مزيان. وبالتالي انا عندي في التمرين هذيك النقطه هي او زيرو. دابا هذه هي ديك النقطه، او زيرو. دابا هي ا، والقيمه ديال هذا هو او، القيمه ديال هاد الافصول هو او. مزيان. دونك دابا الامور باينه. الدالات الزاويديه مطراف، الدالات الناقوسيه غتقطع على الافاصيل في النقطه ذات الافصول او. الا رديتو البال بعدا او هنا، القيمه ديال او شنو هي؟ القيمه ديال او تقارب 2.7. دونك 2.7 نورمالمون 7 1 8. المهم حنا غادي ناخدو غير القيمه التقريبيه هنا 2.7. كتجي هنا 2 على 3 على 2.7. دونك هذه هي النقطه التي افصلها او. الداله كتبقى دائما تناقصيه. وكيفاش كتهبط الداله هذه؟ كيفاش كيكون التصرف هنا؟ كتعطينا فرع شبه جامي بجوار زائد ما لا نهايه، بمعنى حد ما اكس يؤول الى زائد ما لا نهايه. كنلاحظ ان المنحنى ديال الداله كيبعد شويه بشويه على هذا المحور ديال الالتي. دونك نقدر نمسح دابا هنا. هنا كيكون عندي المنحنى ديال الداله سالا عندي بطريقه مزيانه.